سليم تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا la police جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا la police جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم. ضيفتنا الحلقة اليوم هي اللاعبة السابقة لكرة القدم النسوية والمدربة حاليا نعيمة لوادي. عرضتها جوجو المأدبة عشاء، ولكن راح يصرى لها موقف ما كانش كاع تستنى فيه. ما تزابيوش، ابقوا معنا ودوك تشوفوا. عسلامة، ça va؟ تحضر باكا كده عليه صغار كي كنا صغار. ça va، واش راكي مدام؟ قاعد معنا، قاعد تعشى. اه avec plaisir، بصح يجي صاحبي نروح. معليش قعد. كيما المولوديه دوكا. باكي كي درت la comparaison، la fédération مع l'équipe nationale تاع البنات football féminin، كانت علجيه هذيك تنهينا ولا اسمها؟ اه تنهينا la gardienne. voilà، هذه كانت وحيده et tout. ريحي ما ديري فماش جوجو خلاص. داير فرشيطه. خلاص normal normal، شابين normal، عجبوني انت، معليش. ما عندوش باش ياكل مسكين. معليش. غادي ياكل بيديه. شابين en plus. معليش normal، normal normal، عندي هكذا collection تاع 8، حبيت نزيد. collection plus. Merci. Ça va madame، لاباس؟ ما يشوفوش ال serveur j'espère. ها وجهه ولا احمر. Normal. في صعبك كي لاباس عليه. الو. زيد فضلك، ميرسي. ها سليم، مازال ما يجيش صاحبك؟ Merci beaucoup حبيبي، الله يسترك. مازال ما يجيش صاحبك؟ ها دقيقة برك، انا عيطو ما ريبونداش. شوف شريكي، خصني هذيك العفسة. راني نقصر يا اخي، راني نقصر، لا غير راني نقصر normal. Ça va حبيبي؟ تشربي كاس jus sec. Merci beaucoup. على الله يحفظك، صحيت. خلاص. عندك شايفك ولا؟ Normal، شوفني نقول راني نقصر معاك normal. شتي مسكينه ما تشوفش. مسكينه. حنا الدرسه توجعنا نبداو اي اي، شوفي الناس vous dérange pas، هذا صح ما ديرونجيش. شتي. نعيمة لما شافتني ديت السيالة الميرو خبات التليفونات ديالها. ما تخافيش يا نعيمة، على خاطرش انا spécialité فراشط وبوشيطات. شي بحال باكي نوضو نروحو. Oui. جوجو كيف ça va cousine؟ يا نشوفوا باك شويه. شوفوا. والله سريح ما ديري فنش جوجو، نشوفوا واش فيها برك. واش تشوفوا فيها؟ سير ما تحلش الطاسك تاع المراه. Normal، لا نرجحوا لها، اقسم بالله نرجحوا لها، واش بك؟ ترجحوا لها تحل السكن تاع الناس، عندها الحق المراه، يخافتك خبات التليفون تاعها تبهدل فيا. ولا غير خبيت. ولا غير خبات ودات. انت تاوعنا ما اه jamais. Ah non, non, sérieux, là, franchement, faut pas exagérer. Normal اختي. سليم. سالم رجع له حم باباك، رجع لها دراهم الطفله ما مريض. سليم انا نرجعهم لها. C'est sérieux ولا غير c'est باش sérieux. ترجعهم لك تحسب فيهم كل وهي تكتب هدي. انا franchement يفوق شاي. لا نعيمه سينا يصبري. يا الاخت تخافيش normal. ما تخافيش، mais ça va pas، وزيد يحسبوهم تكتب هدي. سليم نهضر معاك. Oui. علاش تحسب فيهم؟ قلت حتردهم لها نكون بيعك على بالك. والله غير نشوف باك. هي جات المراه هذه. نشوف باك شحال عندها، نرجعهم لها، نرجعهم لها. سليم قلت نسنا صاحبي. هذا انا نخدم مع انا نخدم مع المراة سليم. هاي ما ريبونداش. انا نهضر معاك، نخدم مع المراة، رد لها جوج المراة. شوف يا اخي، نحترم، لازم نكون بهدلك، انا نقولها رد لك sacoche تاعك. ما تبهدلينيش مدام، ما تبهدلينيش. دوك رجعهم. دوك يحسبوا فينا سليم، حنا رانا قاعدين هنا. دوك رجعهم لها، خلاص، دوك رجعهم لها، دوك رجعهم لها. جوجو، ما ديريليش النش. ماكش وليد خالتي باش نفهمك، دوكا انا نعرفك ما تعرفني. شوف، نديروها في شابه عباك، شوفي، تبهدليني، ما راكي بنت خالتي ما والو. ما نعرفكش اصلا انا. خلاص. اسمع، المرا دوك تجيب، وينك رايح؟ عندي appel كافي. دوك يحصلوا فينا، على بالك يا وهرب. voilà voilà، خو عندي appel، عندي appel، عندي. هذا اللي يدير لنا. ندير la pochette، درت la pochette، ربي يهديك. حرام عليك، والله غير حرام عليك، ما هذا على l'opération تاعها ما تغيظكش. اقسم بالله ما راح نتفاهموا. ما نتفاهموش، تخلع فيا، تخلع فيا، حبيت نقول لك تخلع فيا. شوفي، ما تخلعش فيها parce que انا نقولها. ما كي والو. سالي، نعيمه، قولي لها. s'il te plaît، ما تدخليش روحك. نعم، ما كان والو. ماشي s'il te plaît، s'il vous plaît، معليش. لا لا، ما كان لا s'il vous plaît لا s'il te plaît، ترجع لها دارنا وخلاص. انا نوض، انا نعطيهم لها، دبر راسك. رجع انا. حرام عليك، راه عندها l'opération تاعها. انا ما خاطر نرجع. كي يجوا لعندنا. نعيمه، نعيمه، قولي له تعيشي، قولي له، قولي له c'est pas mon cousin، c'est pas mon cousin. قلت لك نعيمه، c'est pas mon cousin، ما نعرفوش انا كي يدير هكا. روح رجع لها، sinon نوض انا نقولها. ما نرجع. شوف، انا نقول لك ما ترجعش، قسما بالله ما نقولها، ندير. ماشي راح نرجع، وما تدخليش روحك. انا ندخل روحي. الله يرضى عليك، ما تدخليش روحك. انا ندخل روحي جوج. ما تدخلوش، كاين واش كاين. دبر راسك، دبر. Non, quand même. الله يسترك، ربي يعطيك ما تمنى، علاش؟ خايب خفيفه، يقصر يضحك، صح ماشي تاع يدي مرا مسكينه هكايا. وينك رايح؟ ندير appel. روح سحقك، وينك رايح؟ لا لا، ارواح. ندير appel ونجي. ولي ريح ريح بلاصتك بلاصتك. ندير appel ونجي خو، عندي appel. ارواح سلام، زكيلو زكيلو، شديه لهنا، زكيلو شديه باش نحولو دراهم، زكيلو. في العيط هذا ندير appel، تقعد بيا خو، خلينا tranquille. ارجع لها دارنا، sinon انا نوض نقول لها. اخت، ما تدخليش روحك. كيفاش المراة مريضه دير لها دراهم؟ معليش. شي فوتوا، كيفاش الاخت ما ندخلش روحي؟ ما تدخليش روحك. لا، اسمع، ما ديريش السمية لهنايا، جينا لا جيت على جوجو وانت تسرق لهنايا. خلاص. سرقت الفراش وتسرقت واش؟ انا ماشي سراق انا، الحمد لله. ماشي سراق. جوجو، je vais réagir autrement، s'il te plaît. معليش، bien sûr. انا je suis désolée. انا اقسم بالله غير plaisir، plaisir تاعي نقعد سنديها، هذا هو plaisir. plaisir يسرق مرا عمية. مادام نقول هذا، انا ما هاد الشوفات هادو ما خاطيني وخاطيهم الحبيبه. شوفي، سمحي لي خويا، soit ترجعوا الناس ولا نقول لها ولا. ديرها في شابه، ديرها في شابه. ما ديرش معايا، عندك تاع عفسه. جاو la police، la police جاو. دوكا رياج أنا إنجليزي. ندير عفسه شابه معاهم. انا انجليزي. نهضر معاك، ريح بلاصتك، ريح ريح بلاصتك، واش كاين؟ ريح ريح. باين يبان بابك، شوف كيف داير. علاش؟ واش وثائق كاين؟ ديالك، نهضر معاك، وثائق ديالك، شرطه. واش كاين؟ شرطه، وثائق ديالك. نعطيك وقت، خلينا. خلينا نخدموا من فضلك، شرطه. معليش معليش. ريح بلاصتك، ريح بلاصتك. ريح قاعد، ريح قاعد، اسمع، ريح قاعد وزر. ريح قاعد. هم معانا. pièce d'identité ما عندكش؟ قولي لهم غير حركه، قولي لهم. مدام، وثائق ديالك. قولي لهم. مدام، وثائق ديالك، وثائق ديالك مدام. علاش نعطيك وثائق تاعي انايا؟ j'ai rien fait. وعلاش دير لي هاك خويا؟ شرطه معاك. ما ديرليش هاك. شرطه معاك. ما ديرليش هاك. احترمتك مدام. لا لا، ما احترمتنيش. قول لي madame، s'il vous plaît، وثائق، ما ديرليش هاك. s'il vous plaît، وثائق ديالك. voilà، ما ديرليش هاك، OK. madame، s'il vous plaît. القانون فوق الجميع، ما ديرليش هاك. شرطي مدام. شرطي، مع كل احتراماتي ليك، هضر معايا باحترام. خويا، بصح حنا خاطينا، معليش، ما عندي حتى وثائق، انا j'ai rien fait. او راني في restaurant ولا؟ انا في restaurant نفطروا. ما عنديش وثائق السيارة. حنا on a rien à voir. déjà. مش كاين هنا، ما باش comment ça se passe، المراة قالت يروح لل sanitaire، راح لل sanitaire. هاوليك، c'est lui، c'est هو هذا راح يرفد حاجة من الطابله، هذا راح يرفد الطابله حاجه. انا نقول حاجه. هذا صدقني. راح هو رفد حاجة من الطابله تاع المراة، صباح نقول له رجع واش رفد. بصح كي جيت انا قلت لي ما كان والو. انا قلت لك. هذه قالت لي ما كان والو. ما كان والو parce que c'est son cousin، ما c'est son cousin، قلنا له حطهم. خاطر كنا نهضروا معاه باش يحطهم gentiment، ما حبيناش نكبر، voilà هو اللي داهم. نقول لك حاجه، صدقني ما ديت. أي سبحان الله العظيم. شوفي مدام، انا ديت. oui. صح، نديروا حاجة شابه، شوفي. ما ديري لا حاجة لا زوج. وقنعيني بلي انا اللي ديت. انت اللي ديت، راح ترفد البوشيطه، جيت حوستهم هنا وحسبتهم هنا قدامنا. خويا شوف، انا ما تاع مشاكل، ما تاع هضروب، ما تاع صراط، تحبس الدم، هاي ليك sacoche. نعيمه اختي، سمحي لي. Non, quand même. بهدلتني، على بالك ماكش وليد خالتي، ما نعرفكش من اليوم انا. officiel ماشي بنت خالتي انت. تسرق قدامي. زعما باليوم ما تقعد. سراق، سرقها. شتي انت ماشي كاع بنت خالتي. نحوس عليك انا. سرق الفراشط، سرق المرأة المواس. مسكينه ما تشوفش. فراشط طون. ايه سرق même الفراشط. والله غير حرام عليك. إيه. ما توكليش عليها ربي. في مسكينه ما غثتوش. ان شاء الله هو يشيلهم الدواء في الحبس، يضربوه يعوروه ما تخافيش مدام. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما تخافيش صح مدام. عطيهم دراهم. يا اختي حندير عملية. ما تخافيش مدام، ما تخافيش، شربي الماء دوك يعطي لك. حضارات صدقني ما انا اللي درت. ما تخافيش. M'a invité mon ami, j'ai l'invité, il est venu son cousin, ta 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 ta, il a commencé à voler les fourchettes, je sais pas qu'est-ce qu'il a, la dame elle est partie apparemment, راحت في sa fourchette, il est venu, il a compté d'argent هنايا. تخافيش سيدي شوفي شوية. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي. C'est lui qui a volé. Bien sûr, elle est مسؤولة. Commissariat de police. Non, non, tu vas pas, vous allez pas faire un PV, je suis désolée. Et après, هو اللي كوكاسي يروح وحده يروح يسني. Pour défendre la dame. ما تشوفش علاه هكا بصح على ديرونا الدايل. Oui, mais كان قاعد انا je l'ai pas vu jusqu'à ce que جا بلاص ما نعرفوش، je le connais pas. C'est le cousin. Je le connais pas monsieur. ما نعرفش انايا ce style de garçon. نقول لك حاجة، صدقني ما انا اللي ديت. صدقني ما انا اللي ديت. صدقتك بصح انا جبتها. ماشي انا اللي ديت pochette ما ولا على بالي، لازم انا ثلاثة. هذه طابله قاعدين فيها ثلاثة عباد، هادي وهادي وانايا. شاك ولا انا سراقه؟ انا تاني ماشي سراق، انا commerçant خويا. دوك نخرجوا برا. انا شرطي. صدقني ما سرق. انا شرطي. انا commerçant، دوك نخرجوا نوري لك registre commerce ديالي. حنا اللي سرقنا. حاشا ولي لا، بصح ما تحصلوهاش فيا، وقعت فيها سرقه انا حطيتها سراق. C'est bon c'est. Non jamais شفتو انا، ما نشوف هادي كل يوم تجي لهنا mais هذا jamais. C'est un cousin moi، جا صابنا نقصرو، قاعدة مع حبيبتي نقصر، جا رفد فرشيطه قال لي نقصر. كي كان صغير كان يدو خفيفة هكا يلعب، mais يقول لك راني نلعب برك. Mais apparemment دا pochette تاع دراهم، والمراة مسكينه مريضه بال pansement مانيش عارفه واش بيها. Même pas vu انا. هاي ليك مسكينه لا تبكي. صح كان يحسبهم des billets de 2000 دينار كان يحسبهم. 2000 دينار ثاني. Oui كنت يحسبهم 2000 دينار. كيف راكي معاه انت؟ ما تهضرش انت تاع commissariat de police. كيف راكي معاه انت؟ شحال figure هذه تاع سراقه، mais vous êtes fous quoi. وانا figure هذه معاك jamais de la mais vous êtes malade. انا فرانك ما نديهش وكان ما يجيش بالحلال. Ça va pas non. يا الاخت كريم. خويا ما تهضرش n'importe quoi، ماذا بك vous êtes serveur ici، ما تهضرش n'importe quoi. Serveur. Oui. Responsable انا. Responsable, directeur, PDG، كيما تبغي قادر روحك. OK قادر روحك ماذا بك. صدقني غير سرقت معايا. دوك الفرشة نقول لك عفسه، شوف ريح بلاصتك. انا ديت 8 ملايين، ديتهم كاينه عفسه، ديت 8 ملايين صح. يا تبهدايا. قالت لي ندي 5 وهي تدي 5 ندي 3، c'est juste هادي. هيا خالية. صدقني ما نزيد عليك كلمة. ما كاش منها خويا. دينا دوكا ال commissariat، دوك على المراقه تاعكم هاي نروحوا حضارات. Déjà وراي ال pochette هادي وراي. واش دير pochette؟ معليش نشوف هذه ال pochette اللي صارت عليها حكاية. ما تزعفيش نعيمه. معليش. حابة نضربو. كثرتيني. حابة نضربو. Tu me prends pour un con là. Figure انا سراقه واحد l'escroc. C'est bon نعيمه. Tu te fous de ma gueule là. C'est bon نعيمه، c'est bon. Tu te fous de ma gueule. اي l'agent حبسها. C'est bon. 5 ملايين 3 ملايين tu te fous de ma gueule. Madame s'il vous plaît من فضلك. راك تشوفي survêt تاع شحال؟ تاع شحال بالسرقة ولا خطيها لي بالجو. Imbécile va. Imbécile va. Vous faites un rapport, faites ce que vous voulez, j'irai avec lui où il veut. راك تشوفي واش درتي لي؟ J'irai avec vous où il veut. Ça va comme ça؟ هيا روح روح دوك نروحوا ال commissariat، هيا نروحوا. اللي ما عندوش تبان في كرشو ما يخاف من النار سي محمد، والناس كاع تعرفني، الحمد لله الناس كاع تعرفني. ملي كنت صغيرة حتى كبيرة jamais رفدت 1000 فرانك. شيء معايا صاحبي. والله c'est la dernière fois. والله c'est la على نقول لك ضربتي بالجو نعيمه. قلقني سرقت معاه. شوف الماء ميرسي. شوفي الماء بحال نعيم لا un bon douche. اليوم بديت الضرب وضربوني بالجو بسم الله. ملاين ملاين عبالك شاك جاني ان شاء الله. اول قبل كل شيء قناة البلاد نعزها ونحبها وفت فيها déjà reportage. السرقة يعني malheureusement في الجزائر الايامات هذوما يعني les années كثرت. ان شاء الله يعني في رمضان on donnera un bel exemple. Il faut pas faire confiance à n'importe qui parce que رفد les couteaux normalement نوض والروح. Donc je vous dis، حاجة اللي ماشي شيك ما تسرقهاش، اتعب تجيب دراهم بالحلال، الدنيا وما فيها. نعيمة، كنتي في القمة وبان الجانب الإنساني ديالك، بارك الله فيك. في حلقة اليوم مرأة دافعت على مرأة، هذه هي الدنيا. وفي الأخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري ما يحبش الظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، أوه تبقى حاير في البلاد TV.